اني حلمت. خير ان شاء الله، حلمتي؟ حلمت اني يعني مكان مثل يعني كله مكان بثلج ومي بارد، شلون الافلام اللي نشوفها من القطب الشمالي والجنوبي. واني الوحيدة افتر بيها، وهذا البطريق وحيد يكتر هذاك المكان بين الثلج، يزحلق نفسه ويصعد وينزل ويشي. منو هذا؟ البطريق. لا، انا اللي حلمت. اي، وين تروح تصيرين بطريق مكان تصيرين. هم اريد تفسير حلم. تقول بس هو حلمك، يقول تريد بطريق، هو نفس المكان، بس البطريق يفتر بالثلج وبالماي يعني هو يعني. انت ليش دائما تشبسين لا لا، ما الوقت؟ تشبس، بس هو الحلم مالتي شو يقول هيك، وانت لا تزعلين، زعل ما حلو عليك. زين يصير عندك نفسس. ها؟ يصير عندك نفس. نفس شنو؟ يعني يصير نفسك ما حلو اذا زعلتي. اني حلمت. خير ان شاء الله، حلمتي؟ حلمت اني.